استمسك بالعروة الوثقى. هذه الكلمة العظيمة تعني أن يصدق القلب ما نطق به اللسان، وأن يصاحبه العمل بالأركان، والابتعاد عن كل ما يخل بها أو يناقضها، بل باطنه في تصديق المعنى الصحيح لكلمة لا إله إلا الله يطابق ظاهره على وفق ما جاء في القرآن والسنة من توجيهات سامية. قال صلى الله عليه وسلم: ما من أحد يشهد أن لا إله إلا الله صدقا من قلبه
إلا حرمه الله على النار، متفق عليه. هذه الكلمة الطيبة تقتضي أن يخلص قائلها لله جل وعلا، وأن يصفي قوله وفعله وتوجهه من جميع شوائب الشرك والبدع المخالفة للسنة. وما أمروا إلا قل إني أمرت أن أعبد الله مخلصا له الدين. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: أسعد الناس بشفاعتي يوم القيامة من قال لا إله إلا الله خالصا من قلبه. وفي الصحيحين أنه صلى الله عليه وسلم قال: إن الله حرم على النار من قال لا إله إلا الله يبتغي بذلك وجه الله. هذه الكلمة العظيمة تقتضي من صاحبها أن يكون الله أحب إليه من كل شيء، غاية المحبة التي تجعل العبد مقدما محاب الله على هواه ومحابه، وأن يحب ما يحبه الله جل وعلا، وأن يبغض ما يبغضه ربه سبحانه، فيوالي أهل لا إله إلا الله ويتبرأ ممن كفر بها، وأن تكون محبة رسول الله صلى الله عليه وسلم أعظم من محبته لنفسه وأهله والناس أجمعين، محبة لا غلو فيها ولا جفاء. وعلامة ذلك طاعته فيما أمر، واجتناب ما نهى عنه وزجر، وتصديقه فيما أخبر، وأن لا يعبد الله إلا بما شرع صلى الله عليه وسلم. لا بد من انقياد لما